يا طامعا بتكاثر الحسنات ذكر النبي محطة البركات. إن الذي صلى عليهم مرة صلى عليهم لا ألف صلاة. وهو العظيم، أنا لو جئته ميتا أتاني بعيسى إذ به يشفى السقيم، ولو كانت همومي مثل بحر لشق عبادها وهو الكليم. أتعجزه الهبات وإن ممن يورثه سليمان الحكيم. وكيف أخاف من نار وهذا خليفته على الحشر القسيم، يقول لها خذي هذا وهذا بريه وطوع امرته الجحيم. وكيف يقيم في النيران جسمي وإن هواه في قلبي مقيم. وحق الله لو عظمت ذنوبي وقفت ببابه وهو الحطيم. كريم من كريم من كرام أقل هبات راحته النعيم. أبو الآل الذين الجود منهم وحبهم الصراط المستقيم. Bye.
كآمنة قد شرفت وهبى بمولد دونه كل الحياة هبى كما الهبى الذي من دون حب علي خد القصيدة من معنى قد ورد وضامن الحب من رياك قد ورد إن الفراق عذاب في الهوى ورد والموت كالشك بل أحلى بحبي بحرك قد مرجاني غاية المرج وأنت مرج زهور طاب من مرج تشاغل الناس بين الأرج والمرج وليس يشغل قلبي غير حب علي من سار في الخير دون المرتضى وسعى وطاف بالبيت مهما طافه وسعى لا أدري كيف له قلب وما وسعى حب الوصي ولا دين بغير علي حب النبي كما إن للورى وهوى تاه الذي لم يذب في آله وهوى ومن أوى المصطفى شوقا له وهوى مات اشتياقا وحبا في الإمام ليس يملك حب الآل ما ملكا ولو يكون على عرش الورى ملكا ومن هوى يفوق الجن والملكا فقلبه هو عرش للإمام علي يا من حشى سمعه عن مدحهم وقرا عندي مدائن مدح في الهوى وقرا كم قارئ لم يزده ما تلا وقرا إلا احتجاجا عليه في جفاء علي يا من يحاجج بالشورى وما حجا وقاصدا غير ذي القربى وما حجا ما صام ما قام ما لبى وما حجا من ليس في قلبه حب الإمام علي يا من بسيف علي في الورى وترى متى تزيح غشاوات الدجى وترى كل من على وإن أغنيتي ترتيل اسم علي يا من فرجت لنا من ضيقنا فرجا القلب كنت به حبل الرجا فرجا اكتب لنا سيدي من أمرنا فرجا فليس يخرج هذا العسر غير علي من لم يصل على الأطهار ما صلى لو صام ما صام لو صلى الذي صلى وراءه نهر النيران قد صلى يصلاه من قلبه يحيا ببغض علي إذا كان الإله عليك صلى وقد صلت وسلمت الملائك ألا يا مؤمنون عليه صلوا فإن الفوز في الدنيا بذلك على إبراهيم قد صليت ربي فصل على النبي وزد وبارك روحي إليك حبيبي يا حبيبي سابقت قدمي روحي إليك حبيبي سابقت قدمي أسرج هواك وأخرجني من العدم أنت الطبيب الذي أشكو مودته من شدة الحب لا من شدة الألم روحي إليك حبيبي سابقت قدمي أسرج هواك وأخرجني من
العدم. أنت الطبيب الذي أشكو مودته من شدة الحب لا من شدة الألم. بكم تداويت من حب ومن وله إن كان صح تداوي السقم بالسقم. ما بين كاف ونون قد علقت بكم مؤرجحا أنا بين اللوح والقلم. فكلما اقتربت روحي إليك فكلما اقتربت روحي لك احترقت فراشة عذبتها روعة النسل. وكلما أبعدتني شقوتي شعرت بخسوة الفرق بين النور والظلم. أرجع بضربة فأس فطرتي فأنا قد جف صلصال أهواري على صنمي. واجمع بلطفك أجزائي وذاكرتي اطرأ بربك أرجعني من الصنم. أعد صياغة روحي من مياهك من ما شع منك من الأنوار والشيم في داخلي من بلال ما يفوق على شوق التحرر في الدنيا لدى الخدم. خذني إليك أذانا نظرة رئة أذنا ولمم بمحراب الهوى نغمي. فالقلب في طرب والروح في هرب والعين في سقم في خير مبتسم. قالوا طربت فقلت الشوق أطربني. قالوا شربت فقلت الحب دون فمي. قد هزني لمنى أحداقه شغف حسب المنى هزة للطيب والكرم. محمد قامت الدنيا وما قعدت له ولولاه دين الله لم يقم. تجلو الأمانة من معناه روعتها والصدق في قوله نار على علمي. دارت له رحمة الدنيا رحمة الدنيا فكان بها على امتداد البرايا رحمة الأمم. بكفه راية التوحيد خافقة ومن معاليه فاضت سورة القيم. الأرض من قبله بالجهل قاحلة وقد تفجر نوعا من القيم. ميم المحمد محمد سورة الحمد التي ابتدأت بميم مبسمه الهادي لكل عمي. الأرض من قبله بالجهل قاحلة وقد تفجر ينبوعا من القيد. محمد سورة الحمد التي ابتدأت بميم مبسمه الهادي لكل عمي. محمد حاء ميم الذكر ما سجدت لله لولا من عرب ومن عجم. محمد لا يليق المدح مكتملا إلا لنوحته الفرعى بالنعم. ومن يمشي على الصدق لا يمشي على قدمي. أخلاقه كعبة طاف الجمال بها وحبه كصلاة داخل الحرم. سل عن مكارمه في الدهر سيرته ما مثلها لمعت فضلا من القدم. والأنبياء به تمت خلائقهم من أول الطهر
حتى منتهدمني. الأنبياء قمم الدنيا وعصمتها، وأنت يا ابن المعالي قمة القمم، قمة القمم يا صاحب القبة الخضراء. واجتمعت فيك النبوات من قدر ومن عظم ومن كمال وأخلاق مطهرة ومن جمال ومن حلم ومن حكم. كانوا العطور التي تمت بأطيبها ختام المسك يا بدئي ومختتمي. شكا رجل إلى المختار فقرا فقال الفقر متعبة الرجال. وقف قال إذا دخلت الدار سلم على من كان فيها من عيالي، ورتل سورة التمحيد فيها وصل على النبي وخير آلي. فما لبث الفقير هناك إلا قد استغنى ونال كثير مالي. وكم جار له أمسى غنيا بفضل المصطفى تاج المعالي. فإن الله يفتح كل باب مع الصلوات من حال لحال. فإن شئت الغناء في كل شيء فصل على النبي ولا تبالي.